ربنا قال وتودون ان غير ذات الشوكة تكون لكم. دارين البارد المسلمين ديل الصحابة، دارين العير ما دارين النفير. ويريد الله ليحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. الله قطعه، الله قطع دابر الكافرين. ده ذات الشوكة دي الطبيعة، الله داير لك ذات الشوكة دي عشان لما تكسرها. قال 10 سنة. والله العربات دي استلمنا ما لا يقل عن 9000 عربية مسلحة بتسليحها كامل في الولايات دي. داير لنا 10 سنة كان نشتري حاجة زي دي، 10 سنة. الله ادانا لها في يومين يا اخوة. وما قال كده كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم الله يعلم وانتم لا تعلمون. كنت شايفه شر ده الله وراك الخير اللي فيه. والله غنايم وكسب وما يعني ما بنعد، والله ما بنعد، والله اقسم بالله خير جايكم، خير ما انزل الله منه. كونه ساكت بس التمايز ده حصل، والسودانيين ده عرفوا الصادق منه والخائن منه، وعرفوا الوطني صحيح منه والصحيح بيقاتل في بلده وجند الله والمهنية منه. الناس عرفوا السودانيين ده ما شعبي غشيم، ما تيجي تقول لي قال شنو قال شنو بيغشوا، لا السودانيين عارفين ومميزين وبيقروا وشايفين الحقيقة وعارفين كلامي ده حقيقي. وهسه.